السلام عليكم. كيف بقيتو بخير مزيان؟ عندنا الدرس ديال الاشتقاق. اول حاجه عندي هي قابليه الاشتقاق عند اكس صفر كتساوي ل ا. ملي كيعطيني سؤال ديال ادرس قابليه الاشتقاق عند اكس صفر كتساوي ا، خصني نحسب النهايه ديال اكس كتكون لداك العدد ا ديال اف اكس ناقص اف ديال ا على اكس ناقص ا. وملي كنحسب هاد النهايه كنتسنى جوج ديال النتائج، يا غتعطيني عدد ال ولا غتعطيني انفيني. الحاله الاولى الا كانت ال كتكون اف قابله للاشتقاق عند اكس صفر كتساوي ا. هذا هو التأويل الجبري، وهذا ال هذا كيكون كيتسمى هو اف بريم ديال ا. اف بريم ديال ا هو العدد المشتق. قلنا اف قابله للاشتقاق عند اكس زيرو كتساوي ا، هذا التأويل الجبري. ولا بغيت التأويل الهندسي كيكون سل اف يقبل مماس عند اكس زيرو كتساوي ل ا. هاد المماس المعادله ديالو y كتساوي اف بريم ديال ا عامل اكس ناقص ا زائد اف ديال ا. ناخذ مثال. إلا عطات اف اكس مثلا هي 5 اكس، ادرس قابلية الاشتقاق عند اكس صفر كتساوي مثلا لواحد. خصني ندير النهاية اكس كتقول لي لواحد، اف ديال اكس ناقص اف ديال الواحد على اكس ناقص واحد. نهاية اكس كتقول ا، اف اكس ناقص اف ا على اكس ناقص ا. هذه هي النهاية ديال اكس كتقول لواحد، اف ديال اكس عندي هي 5 اكس ناقص اف ديال الواحد. اف ديال الواحد غتعوض اكس بالواحد، هي 5 في واحد اللي هي 5. وهذه هي النهاية ديال اكس كتقول لي لواحد، غتعامل بالخمسة هنايا بقات اكس ناقص واحد على اكس ناقص واحد، اختزلت هنايا بقات لي هي الخمسة. يعني عطاتني عدد اف قابلة للاشتقاق عند اكس صفر كتساوي لي لواحد. بالنسبة لمثال جوج، هذا المثال واحد وهذا المثال جوج. عطاك مثلا اف اكس كتساوي اكس او كاري ناقص واحد، وقال لك ادرس قابلية اشتقاق اف عند اكس صفر مثلا كتساوي لي ناقص جوج. خصني نحسب النهاية اكس كتقول ناقص جوج، اف ديال اكس ناقص اف ديال ناقص جوج على اكس ناقص جوج، يعني هي زائد جوج، اللي هي النهاية ديال اكس كتقول ناقص جوج، اف ديال اكس هي اكس او كاري ناقص واحد ناقص الصورة ديال ناقص جوج، ناقص جوج أس 2 هي 4 ناقص واحد هي 3 على إكس زائد جوج كتساوي النهاية ديال إكس كتقول ناقص جوج، إكس أو كاري ناقص واحد ناقص 3 هي ناقص 4 على إكس زائد
جوج. يعني كتساوي النهاية ديال إكس كتقول ناقص جوج إكس أو كاري ناقص 4 متطابقة هامة هي إكس ناقص جوج عامل إكس زائد جوج على إكس زائد جوج. وهنايا تندير اختزال غتبقى تساوي النهاية ديال إكس كتقول ناقص جوج ديال إكس ناقص جوج ونعوض هي ناقص جوج ناقص جوج كتساوي ناقص 4 اف قابلة للاشتقاق عند إكس صفر كتساوي ناقص جوج. هذا المثال هذا اللي سبق عطانا غير التأويل الجبري. دابا هنايا نفترض أن قالك مثلا هو أول نتيجة هندسيا غتقول له سير اف يقبل مماس معادلته تي مثلا إيكغيك كتساوي اف بريم في العدد اللي خدامين فيه ناقص جوج عامل إكس ناقص جوج يعني زائد جوج زائد اف ديال ناقص جوج. هاد اف بريم ديال ناقص جوج قلنا هو العدد المشتق هو هاد العدد اللي كيخرج لنا نتيجة النهاية يعني هي ناقص 4 عامل إكس زائد جوج والصورة ديال ناقص جوج هي هادي اللي ديجا حنا حسبنا هنا عطاتني 3 يعني إيكغيك هي ناقص 4 إكس ناقص 8 زائد 3 يعني إيكغيك هي ناقص 4 إكس ناقص 5. هادي هي المعادلة الديكارتية ديال المماس. مثال واحد آخر مثال 3 عطاني اف اكس هي اكس 3 اكس ناقص ولا زائد جوج ادرس قابلية الاشتقاق عند اكس صفر مثلا كتساوي لي جوج. النهاية ديال إكس كتقول لي الجوج اف ديال إكس ناقص اف ديال جوج على إكس ناقص جوج اللي هي النهاية ديال إكس كتقول الجوج اف ديال إكس هي 3 إكس زائد جوج ناقص الصورة ديال الجوج 3 في جوج 6 زائد جوج هي 8 على إكس ناقص جوج. هذه كتساوي النهاية ديال إكس كتقول الجوج 3 إكس ناقص 6 على إكس ناقص جوج اللي هي النهاية ديال إكس كتقول الجوج. غنعمل هنا بثلاثة غتبقى إكس ناقص جوج على إكس ناقص جوج وهنا يساوي الاختزال بقات كتساوي 3. إذا اف مالها قابلة للاشتقاق عند إكس زيرو كتساوي لي جوج والسي اف يقبل مماس معادلته تي إيكغيك كتساوي اف بريم ديال جوج عامل إكس ناقص جوج زائد اف ديال جوج. اف بريم ديال جوج هو العدد المشتق في هاد الحالة عطاني 3 والصورة ديال جوج حسبناها عطاتنا 8 يعني تي إيكغيك كتساوي 3 إكس ناقص 6 زائد 8 إيكغيك
هي 3 إكس ناقص يعني زائد جوج. هذه البارتي الأولى يعني ملي كتعطيني عدد. دابا الحالة ملي غتعطيني انفيني، ملي غتعطيني انفيني نهضر عليها هنا. يعني إلا درسنا النهاية د إكس كتقول العدد أ اف د إكس ناقص اف ديال أ على إكس ناقص أ، وعطاتني سوا بليس ولا موان لانفيني. بعدا باش تعطيني بليس ولا موان لانفيني خصني ما نكونش كنهضر في عدد، كنكون كنهضر سوا على اليمين ولا على اليسار. اليمين ولا اليسار يعني إكس واش كبر من أ، هذا راه هو اليمين. هذه قابليات اشتقاق اف على يمين أ. قابلية الاشتقاق على اليمين يعني إلا حسبت هاد النهاية وعطاتني انفيني سوا بالبليس ولا بالموان، كتكون اف غير قابلة للاشتقاق على يمين داك اكس زيرو كتساوي أ. وإلا بغيت أنا التأويل الهندسي هنايا سد اف يقبل نصف مماس عمودي موجه نحو إما غيكون الأعلى ولا غيكون الأسفل. هذا هو التأويل الهندسي، يعني سد اف يقبل نصف مماس عمودي موجه إما نحو الأعلى ولا نحو الأسفل. فوقاش غيكون الأعلى؟ إلا كنا حنا كنهضرو في اليمين وعطاتني بليس انفيني، ولا إلا كنا في اليمين وعطاتني موان انفيني غنكون هادي أسفل. غناخد مثال. اف اكس كتساوي الجذر ديال اكس ناقص جوج مثلا. ودروس قابلية اشتقاق اف على يمين اكس صفر كتساوي جوج. النهاية ديال اكس كتقول لي الجوج اف ديال اكس ناقص اف ديال جوج على اكس ناقص جوج. هذه هي النهاية ديال اكس كتقول جوج اف ديال اكس هي جذر اكس ناقص جوج. الصورة ديال جوج، جوج ناقص جوج هي صفر، الجذر ديال صفر هو صفر على اكس ناقص جوج. هذه كتساوي هي النهاية ديال اكس كتقول جوج. باش خصني نختزل اكس ناقص جوج نضرب في الجذر هنا. هذه هي جذر اكس ناقص جوج، هذه جذر اكس ناقص جوج مضروبة في جذر اكس ناقص جوج على اكس ناقص جوج مضروبة في جذر اكس ناقص جوج كتساوي هي النهاية اكس كتقول لجوج، الجذر في الجذر هي اكس ناقص جوج على اكس ناقص جوج جذر اكس ناقص جوج. هنا عندي اختزال خلاص. ودرس قابلية الاشتقاق اف على يمين يعني اكس راها كبر من جوج، اكس كبر من جوج، اكس كبر من جوج. هي النهاية ديال اكس كتقول جوج، اكس كبر من جوج. اختزلت هنا باكس ناقص جوج بقات لي واحد على الجذر ديال اكس ناقص جوج. جوج ناقص جوج نعوض، جوج ناقص جوج هي صفر، الجذر هو صفر بلس واحد على صفر بلس هي بلس انفيني. عطاتني بلس انفيني. اف غير قابلة للاشتقاق على يمين اكس صفر كتساوي لي جوج. ولا بغيت التأويل الهندسي سد اف يقبل
نصف مماس عمودي موجه نحو، قلنا إلا كنا كنخدمو في اليمين وعطاتني بلس انفيني كيكون موجه نحو الأعلى. نعطي مثال واحد آخر. مثال f x مثلا 1 على x او كاري، ملي كتكون x كتخالف الصفر و f ديال الصفر كتساوي مثلا 1. باش نشوف أن قابلية الاشتقاق مثلا قالك أدرس قابلية اشتقاق f على يمين الصفر. غنحسب النهاية x كتقول للصفر x كبر من الصفر f ديال x ناقص f ديال الصفر على x ناقص صفر، اللي هي النهاية ديال x كتقول للصفر x كبر من الزيرو f ديال x هي 1 على x او كاري ناقص f ديال الصفر هو ديجا عطاني شحال هي 1 على x ناقص صفر اللي هي x. اش كتساوي هادي؟ نوحد المقام هنا الفوق هي النهاية x كتقول للصفر x كبر من الصفر 1 ناقص x او كاري توحد المقام على x كاري الكل على x، هي النهاية x كتقول للصفر x كبر من صفر ديال 1 ناقص x او كاري، هاد x او كاري على x هي x أس 3. غنعوض غتعطيني 1 ناقص صفر هي 1 على صفر بلس اللي هي بلس انفيني، 1 ناقص صفر على صفر بلس 1 على صفر بلس هي بلس انفيني. هادي اف كي دايره قابله غير قابله الاشتقاق على يمين الصفر، والسد اف يقبل نصف مماس عمودي موجه نحو ثانية الأعلى، لأن عندي في صفر بلس عطاتني بلس انفيني. قابلية الاشتقاق على يسار إكس صفر، هادي تحسب النهاية ديال إكس كتقول داك أ إكس أصغر على يسار يعني إكس صغر من أ إف د إكس ناقص إف ديال أ على إكس ناقص أ، وهادي حتى هي كتسمى واش بلس ولا موال انفيني. نفس الشيء هادي إف غير قابلة الاشتقاق على يسار إكس صفر كتساوي أ، ولا بغينا التأويل الهندسي سد اف يقبل نصف مماس عمودي موجه نحو تا هو الأعلى ولا الأسفل. إلا كنت دابا في اليسار إكس أصغر من أ وعطاتني موال انفيني هي اللي نحو الأعلى، ولا كنت في اليسار وعطاتني بلس انفيني هو اللي نحو الأسفل. باش تبقى عاقلين على هذه الارض عليكم بحال اللي كندير الجداء ديال الاشارات، اليمين كنعتبرو كانه بلس واليسار كنعتبرو كانه موال، والنتيجه اللي كتخرج هي بلس ولا موال انفيني. الزائد في الزائد هي زائد يعني نحو الاعلى، والناقص في الناقص حتى هي زائد نحو الاعلى، والناقص في الزائد ولا زائد في الناقص هي ناقص كتعطيني نحو
الأسفل. عندي مثال هنا، مثال عطاك اف اكس هي 1 على اكس مثلا، وبغيت ادرس قابلية اشتقاق اف على يسار اكس صفر مثلا كتساوي صفر، وعطاك الصورة ديال الصفر مثلا هنا هي مثلا 1. غنحسب النهاية اكس كتقول للصفر اكس اصغر من الصفر لانني في اليسار، اف د اكس ناقص اف ديال صفر على اكس ناقص صفر اللي هي النهاية في اكس كتقول للصفر اكس اصغر من الصفر. عندي اف اكس هنا في هذه الحالة هي 1 على اكس، الصورة ديال صفر هي 1 على اكس. لواحد المقام هي النهاية اكس كتقول للزيرو اكس صغر من الزيرو هي 1 ناقص اكس على اكس الكل على اكس، و ا على ب على سي هي ا على ب في سي، يعني اكس في اكس هي اكس كاري. نهاية اكس كتقول للزيرو اكس اصغر من الصفر 1 ناقص اكس على اكس أس 2، ونعوض 1 ناقص صفر هي 1 وهذه اكس أس 2 يعني راه ديما موجبة، دونك هي 1 على صفر بلس اللي هي بلس انفيني. اف غير قابلة للاشتقاق على يسار اكس صفر كتساوي لي صفر، والسي اف يقبل نصف مماس عمودي موجه نحو في اليسار عطاتني بلس انفيني اسفل. حد لنا غنكونو سالينا الحصة. الحصة المقبلة ان شاء الله الرحمن الرحيم غنديرو التطبيقات، يعني ندير بارتي جوج ديال الاشتقاق ان شاء الله الرحمن الرحيم.